اللهم لا ترهقني بالتفكير وأنت ولي التدبير. اللهم إني أستودعك نفسي من ذل الحياة ومن ضجيج التفكير. اللهم عوضني عن كل شيء طابت له نفسي فذهب، صدقته فكذب، استأمنته فغدر. اللهم إني أعوذ بك من كل ذنب يضيق الرزق، ومن كل ذنب يمحي الحسنات، ومن كل ذنب يضاعف السيئات. اللهم إني أعوذ بك من كل ذنب يميت القلب، ومن كل ذنب يبعدني عن الجنة، ومن كل ذنب يقربني النار. اللهم إني استودعتك خبايا قلبي، اللهم وكلت إليك أيامي فتولاني. اللهم متعني براحة البال وصلاح الحال وقبول الأعمال، وأنعم علي بصحة الأبدان، واكفني شر الإنس والجان. اللهم إنا نسألك فرجا لكل مهموم، وعطاء لكل محروم. اللهم سخر لي كل ما أريد ولو كان في نظري مستحيل. يا رب إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلني ممن تفاءل بخيرك فأكرمته، وتوكل عليك فكفيته، ولجأ إليك فأعطيته، واستغاث بك فأغثته، واستنصرك فنصرته، واستغفرك فغفرت له.